نسمع رائع. قصيدة من هذه الصور. إيه. على شكلك عشقتك من ضقت ملقاك، قبل لا تذوق حكيك اذن خليها. الله. قصاصة مالي وقفت تكرجل بالروح، اقلها ويا التمر تدفعها ترميها. الله. جيت اتذوق الدمعة على حس فرقاك، رجعت بلا طعم دمعاتي ابكيها. نبض جيتك وقف حياتي وياك، وروحك بدت تحرق كل عشق بيها. مثل جاه العلم وجفوفه بردانات، كتب قيمة حرك خاطري يدفيها. الله. مدري بيا لغة بروحي إلك كلمات، أشعر بيها بس ما أعرف أحكيها. الله. بعينك أي أثر للممشى ما موجود، أنا أول جدم حط الأثر بيها. الله. تيمم شوفي بتراب اللزم ذكراك، وعين الكل ملامح صورتك رتلت. صور متحركة من دونك لقيت الناس تجمد لو ان صورة حسرة الرسمت. غابة بقلبي كانت تصرخ بأصوات ردت الدمعة من الخوف ما نزلت. الله. وصوت الحب أمس زقزق بحضن وجيت، وعلى أغصان عين ضحكتك حطت. الله. شفافي اشتهت تعزف شفتك بلحان، كل شوغة جرح من بعدك تبدت. أول مرة أشعر شكل قلبي شلون، من كل ذرة بيه بجيتك تغنت، بيك توظفن كل مغريات الكون، مسلسل هيئتك كل من أخذ دوره. مثل الفن ضباب بلوحتك مسكوب، وأحس بصورتك من ذوقي مشطورة. كنت راسم إلك صورة بحالات البيك، قعدت وياك أبد ما تشبه الصورة. الله. قعدت وياك أبد ما تشبه الله. الصورة.